مقدمة. في هذا العصر أصبح من الشائع والمقبول إطلاق اللسان واستخدامه بطريقة غير صحيحة، والخاسر الأكبر من هذا الموقف هو المتحدث حتى لو حصل على أشياء دنيوية من خلال هذا السلوك. هناك حديث موجود في صحيح مسلم رقم 7482 يحذر من أن الشخص قد ينطق بكلمة يراها تافهة ولكنها ستؤدي إلى هبوطه في الجحيم أبعد من المسافة بين شرق العالم وغربه. وقد أكد حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 3973 أن الكلمات هي السبب الرئيسي لدخول الناس إلى الجحيم. ومن الواضح من القرآن الكريم أن كل كلمة ينطق بها الشخص يتم تسجيلها وسيحاسب عليها يوم القيامة. سورة قاف الآية 18. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وهذا من شأنه أن يوضح للجميع أهمية الكلمات التي ينطقون بها وأهمية ضبط ألسنتهم باستمرار، وهذا لا يمكن تحقيقه بدون المعرفة. ولذلك سوف يناقش هذا الكتاب المخاطر المختلفة للسان وكيفية تجنبها. الجدال الخطر الثالث للسان هو الجدال مع الآخرين. وقد حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين من الجدال مع الآخرين، وهذا ما نصحت به حديث موجود في صحيح الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 394. وفي أغلب الأحوال لا يؤدي الجدال والمناظرة مع الآخرين إلا إلى نمو العداوة بين الناس، والواقع أن المرء نادراً ما يقبل الحقيقة من خلال الجدال. ومن المهم أن نفهم أن هناك فرقاً كبيراً بين عرض الحقيقة بطريقة جميلة ولطيفة ومحترمة والجدال مع شخص آخر بشأنها. ولهذا السبب يجب ترك نشر كلمة الإسلام لأولئك الذين تبنوا الصفات الصحيحة. إن الجدال مكروه للغاية لدرجة أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعد في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4800 ببيت في ربوع الجنة لمن ترك الجدال حتى لو كان رأيه صحيحا. وفي الواقع وفقا لحديث موجود في جامع الترمذي رقم 3253 فإن الإنسان لا ينحرف عن الهدى إلا إذا اتخذ موقفا جدليا. سورة الزخرف الآية 58. وما جاءوا به إلا من باب الجدال بل هم قوم مختصمون. إن الجدال المستمر حتى لو كان حول الحقيقة قد يؤدي إلى تحريف وتفسير الأدلة بشكل خاطئ لمجرد الفوز في المناقشة، وهذا شرير لأنه لا يضل الفاعل فحسب بل يضل أيضا أولئك الذين يستمعون إلى المناقشة. وقد ورد تحذير شديد من نار جهنم في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 254 لأولئك الذين يطلبون المعرفة من أجل جعل الآخرين يبدون حمق من خلال الجدال والمناظرات. في معظم الحالات يكون الجدال غير ضروري ويؤدي إلى مشاكل أخرى للجميع. من الأفضل تجاهل شخص ينطق بالكذب بدلاً من الجدال معه لأن دافعه هو إثارة الجدال. أولئك الذين يتبنون هذه العقلية يرغبون فقط في التباهي بمعرفتهم وتفوقهم مما يؤدي إلى صفة شريرة من الكبرياء. كما أكد حديث موجود في صحيح مسلم رقم 265 أن من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر لن يدخل الجنة. في الختام، من يتبنى موقفا جدليا لن يجد راحة البال أبدا لأنه سيظل غاضبا باستمرار من أولئك الذين يتحدون آرائه. إذا كان الشخص يرغب في السلام فعليه التوقف عن الجدال. الغيبة والنميمة. إن الخطورة التالية للسان هي الذنوب التي تقع كثيرا في المجتمع في هذا العصر، وهي الغيبة والنميمة. وفي حديث موجود في صحيح مسلم رقم 6593 أوضح النبي محمد صلى الله عليه وسلم معنى الغيبة والنميمة. الغيبة هي أن ينتقد المرء شخصا ما وراء ظهره بطريقة قد تكون غير سارة له على الرغم من أنها الحقيقة، في حين أن القذف يشبه الغيبة إلا أن البيان غير صحيح. تتضمن هذه الذنوب بشكل أساسي الكلام، ولكنها قد تشمل أشياء أخرى مثل استخدام إشارات اليد
الغيبة هي خطيئة كبرى وقد قورنت بأكل لحم جثة ميتة في القرآن الكريم. سورة الحجرات الآية 12. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا وقد كرهتم ذلك. ومن المهم أن ندرك أن هذه المعصية أشد من أغلب الذنوب التي بين العبد وبين الله تعالى، وذلك لأن الذنوب التي بين العبد وبين الله تعالى يغفرها الله تعالى إذا تاب العبد توبة صادقة، ولكن الله تعالى لا يغفر للم غتاب حتى يغفر له ولم غتاب، فإن لم يغفر له ولم غتاب ففي يوم القيامة تعطى أعمال لم غتاب للم غتاب عوضا عنه، إن لزم لأمر تعطى ذنوب لم غتاب للم غتاب حتى تقام العدالة، وهذا دي يؤدي إلى رمي لم غتاب في النار، قد ثبت ذلك في حديث في صحيح مسلم برقم 6579. إن الغيبة لا تجوز إلا إذا كان الإنسان يحذر ويحمي إنسانا آخر من الأذى غير المشروع، أو إذا كان الإنسان يسوي شكوى ضد إنسان آخر مع طرف ثالث مثل قضية قانونية. يجب على المسلم أن يتجنب الغيبة والنميمة من خلال معرفة العواقب الوخيمة لهذه الخطايا الكبرى أولاً. ثانياً، يجب على المسلم أن لا يتكلم إلا بالكلمات التي يود أن يقولها أمام الشخص الذي يعرف جيداً أنه لن يأخذها على أنها مسيئة. ثالثاً، يجب على المسلم أن لا يتكلم عن شخص آخر إلا إذا كان لا يمانع أن يقول شخص آخر مثل هذه الكلمات عنه أو ما شابهها، بمعنى أنه يجب عليه أن يتحدث عن الآخرين بالطريقة التي يريد أن يتحدث بها الناس عنه. وأخيراً، يجب على المسلم أن يركز على إصلاح عيوبه الخاصة، وعندما يفعل ذلك بإخلاص فإنه سيمنعه من الغيبة والنميمة. اللعن الخطر التالي للسان هو اللعن هو أن يدعو الإنسان برفع رحمة الله تعالى عن شيء أو شخص آخر، فالله تعالى وحده يعلم من يستحق اللعن والحرمان من رحمته. لذلك يجب على الإنسان أن يتجنب هذه العادة الحمقاء، فلعن من لا يستحقها هو فعل قبيح، ومن أراد أن يرفع رحمة الله تعالى عن غيره فقد يرفعها عنه. بل إن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوضح في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2019 أن المؤمن الحقيقي لا يلعن. إن المسلمين الذين لديهم عادة اللعن يكرههم الله تعالى إلى الحد الذي يحرمهم فيه من أن يكونوا شهوداً وشفعاء يوم القيامة، والله تعالى يكره أن يطلع عليهم بقية الخلق يوم القيامة، وقد ثبت ذلك في حديث صحيح مسلم برقم 6610. وأخيراً، هناك حديث في صحيح البخاري برقم 6652 يبين خطورة لعن المؤمن، فقد صرح النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن لعن المؤمن كقتله. وحتى لو كان الإنسان يستحق اللعن فمن الأفضل والأحكم أن يمتنع ويتكلم بما يرضي الله تعالى مثل ذكره. الوعود الكاذبة الخطر التالي للسان هو الوعد الكاذب، فمن وعد الكاذب قصد الإخلاف وهو معصية لأنه فرع من النفاق حسب الحديث الموجود في صحيح البخاري رقم 2749. ويضيف حديث موجود في صحيح مسلم رقم 213 أن من تصرف على هذا النحو فقد تبنى جانبا من النفاق حتى لو صلى وصام وادعى الإسلام. وقد أوضح القرآن الكريم أن كل الوعود يجب أن تكون بنية الوفاء بها. سورة المائدة الآية 1. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. لا إثم على من عزم على الوفاء بوعده ثم منع منه لسبب وجيه، وينبغي للمسلم أن يحرص على عدم الانخراط في هذا الجانب من النفاق، وإلا فربما يحاسب يوم القيامة مثله. لا ينبغي للمسلم أن يتصرف على نحو يغضب الله تعالى حتى ولو خالف رغباته أو قسمه. ومن المؤسف أن بعض المسلمين عنيدون للغاية عندما يتعلق الأمر بالوفاء بوعدهم حتى ولو أدى ذلك إلى معصية الله تعالى. على سبيل المثال، قد يقطعون علاقاتهم مع الآخرين لأسباب تافهة، ويرفضون التغيير بسبب قسم تافه أقسموه، وهذا لا يؤدي إلا إلى العداوة والعلاقات المتصدعة. وقد ورد حديث في سنن النسائي رقم 3876 يحذر المسلمين من الوفاء بأيمانهم على نحو يغضب الله تعالى،
لأن هذا القسم لا يكون إلا للشيطان. لا ينبغي للمسلم أن يثبت على معصية الله تعالى، فهذا عناد لا دخل له في الإسلام، بل يجب على المسلم أن يثبت على طاعة الله تعالى، وذلك بتنفيذ أوامره واجتناب نواهيه، ومواجهة القدر بالصبر على سنن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فهذا هو الثابت لحقه الذي يؤدي إلى رحمة الله تعالى. الآية التالية تعفي من لا ينوي أن يحلف في حديثه، كما تذكر المسلمين بأساس الإسلام وهو النية، وهي التي يحكم على كل عمل بها، وهي التي تقود الإنسان إلى النار أو الجنة يوم القيامة. سورة البقرة، الآية 225. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. ولكن مع ذلك لا ينبغي للمسلم أن يقع في هذه العادة، فإنها مكروهة في الإسلام وتؤدي إلى الفتن في الدنيا والآخرة. اللغة البذيئة، إن الخطر التالي الذي يهدد اللسان هو اللغة البذيئة، وهذه العادة منكرة لا شك، ومن كان فاحشا وبذيء اللسان فهو مبغض عند الله تعالى، وقد ثبت ذلك في حديث في جامع الترمذي برقم 2002: ومن أغضب الله تعالى فهو بعيد عنا رحمته، وهو بذلك أكثر عرضة للعقاب في الدنيا والآخرة. واللغة البذيئة هي الكلام الذي ينافي الحياء والأدب، ويشمل السب والشتم، وينبغي للإنسان كلما أمكن أن يذكر شيئا بطريقة غير مباشرة بدلا من استخدام اللغة البذيئة. وقد أوضح النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث في جامع الترمذي برقم 1977 أن المؤمن الحقيقي لا يتكلم بكلمة بذيئة، وعلى من اعتاد هذه العادة أن يراجع إيمانه ويتوب من هذه الصفة السيئة توبة صادقة. في الواقع فإن استخدام اللغة البذيئة قد أشار إليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم باعتباره فرعا من النفاق في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2027: إن الرد على الشخص عديم الحياء حمق ولا يؤدي إلا إلى الذنوب. على سبيل المثال، يرتكب الشخص ذنبا كبيرا عندما يسيء إلى والديه. وفقا لحديث موجود في صحيح مسلم رقم 5973، يحدث هذا عندما يسيء الشخص إلى والدي شخص آخر ويرد الأخير على ذلك بإساءة إلى والديه. يجب على المسلم أن يجتهد في تطهير لسانه من خلال النطق بالكلمات المعقولة فقط، وإلا فقد يتكلم بكلمة بذيئة تؤدي به إلى الجحيم أبعد من مسافة ما بين شرق العالم وغربه. هذا مؤكد في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 7481. المزاح الخطر التالي للسان هو المزاح. ففي حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2315: لعن النبي محمد صلى الله عليه وسلم من كذب ليضحك الناس 3 مرات. المزاح مع التمسك بالصدق ليس خطيئة، ولكن من الصعب القيام به باستمرار. من يفرط في المزاح سوف ينزلق في النهاية وينطق بكلمات معصية مثل الكذب والغيبة والاستهزاء بالآخرين. لذلك من الآمن تجنب المزاح المفرط الذي نصح به في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1995. بالإضافة إلى ذلك، فإن من يفرط في المزاح حتى لو تمكن من قول الحقيقة دائما وعدم الإساءة إلى أي شخص سيواجه مرضا روحانيا تم التحذير منه في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 4193، ألا وهو القلب الميت روحانيا. يحدث هذا للشخص الذي يمزح ويضحك كثيرا لأن هذه العقلية تتطلب منه دائما التفكير ومناقشة القضايا المضحكة وتجنب القضايا الجادة. إن مسألة الاستعداد للموت والآخرة من الأمور الخطيرة، وإذا تجنب الإنسان التفكير فيها ومناقشتها فلن يستعد لها بالشكل الصحيح. وهذا الافتقار إلى الاستعداد من شأنه أن يؤدي إلى موت قلبه الروحي. بل إن الإنسان كلما فكر في الآخرة بجدية أكبر قل ضحكه ومزاحه. وهذا ما أشار إليه حديث في صحيح البخاري رقم 6486. كما أن كثرة المزاح تؤدي إلى فقدان الآخرين احترامهم له.
وهذا من شأنه أن يسبب العديد من المشاكل مثل عدم أخذهم على محمل الجد عندما يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر حتى لو كان ذلك لأولادهم. إن كثرة المزاح تؤدي في كثير من الأحيان إلى العداوة بين الناس، حيث يمكن للمرء أن يأخذ الأمور على محمل الجد بسهولة، وهذا يؤدي إلى تصدع العلاقات وانكسارها. بل إن العديد من الناس أصيبوا بأذى جسدي وعاطفي بسبب المزاح. بالإضافة إلى ذلك، يجب على المرء عند المزاح أن يتجنب الضحك بصوت عال أو بصوت عال، لأن هذا مكروه في الإسلام. كان ضحك النبي محمد صلى الله عليه وسلم ابتسامة حسب حديث موجود في صحيح البخاري رقم 6092. يجب على المسلم أن يتجنب الكذب مهما كان الثمن حتى في المزاح، لأنه يؤدي إلى الحصول على بيت في وسط الجنة، وقد تأكد ذلك في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4800. هذا لا يعني أن المسلم لا يمزح على الإطلاق، فالمزاح من وقت لآخر مع تجنب المعاصي الأخرى مثل الكذب أمر مقبول، كما كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يمزح أحياناً، وقد تأكد ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1990. والمزاح المفرط مكروه ومذنب إذا كان مرتبطاً بمعصية، ومن المعاصي أن يسيء المسلم تفسير حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم عمداً لتحقيق رغباته. إذا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادراً ما يمزح دون ارتكاب أي خطيئة مرتبطة بذلك، فيجب على المسلمين أن يفعلوا الشيء نفسه ولا يتجاوزوا الحدود من أجل تحقيق رغباتهم الخاصة. بالإضافة إلى ذلك، هناك فرق كبير بين البشاشة مع الناس مثل الابتسام والمزاح المفرط. البشاشة نعمة من نعم الله تعالى، وفقاً لحديث موجود في الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 301. حتى الابتسام لإشعار الآخرين بالراحة مسجل كعمل من أعمال الخير، وفقاً لحديث موجود في جامع الترمذي رقم 1970. لذلك لا ينبغي للمرء أن يعتقد أن تجنب المزاح المفرط يعني أن الناس يجب أن يكونوا دائماً في مزاج حزين ومكتئب. الكذب إن الخطر التالي الذي يهدد اللسان هو على الأرجح أكثر الذنوب شيوعاً، ألا وهو الكذب. فالكذب غير مقبول، سواء كان كذبة صغيرة تسمى غالباً بالكذب الأبيض، أو عندما يكذب المرء على سبيل المزاح. وكل هذه الأنواع من الكذب محرمة. والواقع أن من يكذب لإضحاك الناس حتى لا يكون هدفه خداع أحد قد لعن 3 مرات في حديث واحد موجود في جامع الترمذي رقم 2315. ومن الكذبات الشائعة التي يكذب بها الناس غالباً معتقدين أنها ليست خطيئة الكذب على الأطفال، وهذا بلا شك خطيئة وفقاً لأحاديث مثل الحديث الموجود في سنن أبي داود رقم 4991. ومن الحماقة أن يكذب الأطفال، لأنهم لن يتبنوا هذه العادة المذنبة إلا من الأكبر سناً الذي يكذب عليهم. والتصرف بهذه الطريقة يظهر أن كذب الأطفال مقبول عندما لا يكون مقبولاً وفقاً لتعاليم الإسلام. ولا يجوز الكذب إلا في حالات نادرة ومتطرفة للغاية، على سبيل المثال الكذب من أجل حماية حياة شخص بريء. من المهم تجنب الكذب، فوفقاً لحديث موجود في جامع الترمذي رقم 1971، فإن الكذب يؤدي إلى معاصٍ أخرى مثل الغيبة والاستهزاء بالناس. هذا السلوك يقود المرء إلى أبواب الجحيم. عندما يستمر الشخص في الكذب، يكتب عند الله تعالى كذاباً كبيراً. لا يحتاج الأمر إلى عالم للتنبؤ بما سيحدث لشخص في يوم القيامة سجله الله تعالى ككذاباً كبيراً. يرغب جميع المسلمين في صحبة الملائكة، ولكن عندما يكذب الشخص يحرم من صحبتهم. في الواقع، تتسبب الرائحة الكريهة التي تنبعث من فم الكذاب في ابتعاد الملائكة عنه مسافة الميل. وقد ثبت ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1972. إن الكذب الذي ينتشر بين الناس في المجتمع من الذنوب الجسيمة، فوفقاً لحديث موجود في صحيح البخاري رقم 7047،
إذا فعل الشخص ذلك ولم يتب، فسوف يعاقب بعد موته إلى حد أن خطافا من حديد سيوضع في فمه، وسيتم تمزيق جلد وجهه، وفي يتجدد جهه على الفور، ثم تتكرر العملية، وسوف يحدث هذا باستمرار إلى يوم القيامة. وفي الختام، يجب على جميع المسلمين تجنب جميع أشكال الكذب بغض النظر عمن يتحدثين معه. اهتم بشؤونك، إن أول خطر في اللسان هو الكلام فيما لا يعني الإنسان، فمن تبنى هذا الموقف حرم من وقته الثمين، فكل شيء يمكن شراؤه إلا المزيد من الوقت، وإضاعة الوقت ستكون ندما كبيرا على الإنسان في الآخرة عندما يرى ثواب من استغلالته بشكل صحيح. ورغم أن بعض الأشياء التي يتفوه بها الشخص الذي لا يهتم بشؤونه ليست إثما، فمن الواضح أنه خسر استغلال وقته بطريقة أكثر إنتاجية. ولهذا السبب أعلن النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 3976 أن الإنسان لا يكمل إسلامه حتى يبتعد عن الأشياء التي لا تعنيه. تعريف الكلام فيما لا يعني الإنسان هو أنه إذا اختار الشخص الصمت عن هذا النوع من الكلام فلن يكون إثما ولا يسبب صمته أي ضرر. والواقع أنه لا ينبغي للإنسان أن يتحدث حتى في الأشياء التي تعنيه إلا في وقت ومكان مناسبين. إن تجاهل هذه النصيحة لا يؤدي إلا إلى المتاعب للمتحدث والآخرين. إن طرح الأسئلة حول الأشياء التي لا تعني المرء مشكلة شائعة في مجتمعنا اليوم، وكثيرا ما يسأل الناس عن مثل هذه الأشياء ويجبرون الآخرين الذين يرغبون في إبقاء الأمور خاصة على الكذب أو تجنب الإجابة مباشرة من خلال الخداع أو تجاهلهم مما يبدو وقحا. يجب على المسلم أن يكون أكثر مراعاة وأن يسأل فقط عن الأشياء العامة التي تهمه. إن أولئك الذين يخصصون حديثهم لأشياء لا تعنيهم سيحرمون من التحدث عن الأشياء التي تهمهم، وأولئك الذين يوجهون جهودهم حقا إلى الأشياء التي تهمهم لن يجدوا وقتا للتحدث عن الأشياء التي لا تهمهم. هؤلاء هم الناجحون الذين استخدموا لسانهم بالطريقة الصحيحة. إذا تأمل المرء حقا في جميع الحجج التي خاضها، فسوف يدرك أن معظمها كان بسبب شخص يتحدث عن شيء لا يعنيه. تخيل كم من الحجج يمكن تجنبها بمجرد تجنب هذا الموقف. الاستهزاء بالآخرين. الخطر التالي للسان هو الاستهزاء بالآخرين. الاستهزاء بالآخرين يكون عندما يسخر الإنسان من عيوب غيره ويسلط عليها الضوء من أجل أن يضحك عليه الآخرون ويحتقروه، وقد يتم ذلك بالأفعال أو بالأقوال. وفي أغلب الأحوال يكون هذا معصية لأنه يتضمن إهانة الآخرين وإهانتهم، ولا يكون معصية إذا لم تتغير مشاعر المستهزئ به سلبا ولم يستخدم ألفاظا آثمة، وهذا نادر جدا خاصة في هذا العصر. وقد حرم الله تعالى الاستهزاء. سورة الحجرات الآية 11. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. وقد حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث ورد في جامع الترمذي برقم 2505 من أن من استهزأ بإنسان بسبب ذنب تاب منه لم يمت حتى يرتكبه. ومن المهم أن يتجنب المسلمون هذه الصفة لأنها في أغلب الأحوال تخلق العداوة بين الناس، وهذا يؤدي دائما إلى تمزق العلاقات أو كسرها. المبالغة في المدح. إن الخطر الأخير الذي يهدد اللسان هو المبالغة في مدح الناس. ففي حديث ورد في صحيح البخاري رقم 2662 حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من المبالغة في مدح الآخرين. إن هذا الفعل مكروه لأنه قد يكون إثما أولا إذا كان المدح منيا على باطل، وحتى لو كان المدح حقيقيا فإن المبالغة في مدح الناس خاصة قد تجعلهم يفتخرون، وهذه صفة سيئة لأن ذرة منها كافية لدخول النار. وقد حذر من ذلك حديث ورد في صحيح مسلم رقم 265. إن المبالغة في المدح قد تجعل الممدوح يعتقد أنه قد حقق إمكاناته في طاعة الله تعالى، وبالتالي لا يحتاج إلى تحسينها.
لا ينبغي للمسلم أن ينخدع بمديح الآخرين له، لأنهم يعرفون أفعاله وشخصيته الخفية أفضل من أي شخص آخر. إن التأمل في هذا وفي المرات العديدة التي ستر الله تعالى فيها عيوبهم عن الناس يجب أن يمنعهم من التفاخر. بالإضافة إلى ذلك يجب أن يتذكروا أن الصفة المحمودة التي يمتلكونها قد وهبها لهم الله تعالى، لذلك فإنك للحمد له. وأخيراً يجب على المسلم أن يصبح أكثر امتناناً لله تعالى، وذلك باستخدام النعم التي يمتلكها فيما يرضيه، ويجب عليه بدلاً من ذلك أن ينصح الآخرين بهذا الحديث ويحذرهم من الإفراط في الثناء على الآخرين. إن الثناء على الآخرين مقبول في حالات معينة فقط، ويجب أن يشمل عدم الإفراط في الثناء عليهم والتمسك بالحق، ويجب أن يتم ذلك من أجل تشجيعهم على المزيد من الخير، وهذا ينطبق بشكل خاص على الأطفال مثل الثناء عليهم فيما يتعلق بعملهما لمدرسة حسن للسلوك وأداء واجبة الإسلام. نشر النميمة. إن الخطر التالي الذي يهدد اللسان هو نشر النميمة الخبيثة، أي نشر النميمة. ففي حديث موجود في صحيح مسلم رقم 290 حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أن من ينشر النميمة الخبيثة لن يدخل الجنة. هذا هو من ينشر النميمة سواء كانت صادقة أم كاذبة، ويؤدي إلى مشاكل بين الناس وتفكك العلاقات وانكسارها. هذه صفة شريرة، وأولئك الذين يتصرفون بهذه الطريقة هم في الواقع شياطين بشرية، لأن هذه العقلية لا تنتمي إلا إلى الشيطان، فهو يسعى دائما إلى إحداث التفرقة بين الناس. وقد لعن الله تعالى هذا النوع من الأشخاص في القرآن الكريم. سورة الهمز الآية 1: ويل لكل غماز وقذف. كيف يتوقع الإنسان من الله تعالى أن يصلح مشاكله ويمنحه البركات إذا كانت هذه اللعنة قد أحاطت به؟ إن الوقت الوحيد الذي يكون فيه النميمة مقبولا هو عندما يحذر المرء الآخرين من خطر ما. ومن الواجب على المسلم ألا يلتفت إلى النمامين، لأنهم أناس أشرار لا ينبغي الوثوق بهم أو تصديقهم. سورة الحجرات الآية 6: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة. ينبغي للمسلم أن ينهى النمام عن الاستمرار في هذه الصفة السيئة ويحثه على التوبة الصادقة، وكما أمر القرآن الكريم فلا ينبغي للمسلم أن يضمر أي ضغينة تجاه الشخص الذي قيل عنه شيئا سيئا. سورة الحجرات الآية 12: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. وهذه الآية نفسها تعلم المسلمين ألا يحاولوا إثبات أو نفي صاحب النميمة بالتجسس على الآخرين. سورة الحجرات الآية 12: ولا تجسسوا. وبدلا من ذلك يجب تجاهل النمام، فلا ينبغي للمسلم أن يذكر المعلومات التي أعطاها له النمام لشخص آخر، أو يذكر النمام لأن هذا يجعله نماما أيضا. يجب على المسلمين تجنب النمامين ورفقة النمامين، لأنهم لا يمكن أن يكونوا أهلا للثقة أو الصحبة إلا إذا تبوا بصدق. إن الخطر التالي الذي يترتب على اللسان هو أن يكون الإنسان ذا وجهين، وهذا عندما يغير الإنسان سلوكه حسب الأشخاص الذين يتعامل معهم من أجل إرضائهم حتى يحصل على أشياء دنيوية مثل الاحترام والشهرة. وقد حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4873 من أن من يتبنى عقلية ذات وجهين سيكون له يوم القيامة لسانان من نار. ومن واجب المسلم أن يظل صادقا ومتسقا في أقواله وأفعاله، وأن يطلب فقط رضا الله تعالى في جميع أنشطته. ومن يتصرف بهذه الطريقة سيحميه الله تعالى من أي آثار سلبية طويلة المدى يمكن أن تنجم عن كونه صادقا ومتسقا. ولكن من يتبع طريق المنافقين سيخسر رحمة الله تعالى وحمايته، بحيث يترك ليضل عن هدى. وسوف يعمل الله تعالى عاجلا أم آجلا على كشف نواياهم الخبيثة أمام الناس الذين يهدفون إلى إرضائهم حتى يخسروا نعيم الدنيا ويصبحوا مكروهين من مجتمعهم. وهذا العقاب الدنيوي ضئيل مقارنة بالعقاب الذي ينتظرهم في الآخرة ما لم يت وبتوبة صادقة. أنواع الكلام: يجب أن نتذكر دائما أن الكلام 3 أنواع،
فالأول يجب السكوت عنه وهو ضر تماما، والثاني هدر للوقت وهو ندم عظيم يوم القيامة، وهذا النوع هو الكلام الذي لا ينفع ولا يضر، والنوع الأخير هو الكلام المفيد. ووفقا لهذا لبناء إيجاب حذف ثلثي الكلمة من حياة الإنسان. الكلام الزائد عن الحاجة. الخطر الثاني للسان هو الكلام الزائد عن الحاجة، ففي الغالب لا يعد هذا إثما، ولكن كما ذكرنا في الفصل السابق فإنه يضيع وقت الإنسان الثمين، وهو ما يكون ندما عظيما عليه في الآخرة. فضلا عن ذلك فإن الكلام الزائد يؤدي عادة إلى الكلام المعيب كالغيبة. وينبغي للإنسان أن يعلم أن كلامه في الحقيقة هو رسالة يكتبها إلى الله تعالى، ومن المهين أن يملأ الإنسان هذه الرسالة بكلمات زائدة لا تنفعه ولا تنفع غيره في الدنيا ولا في الآخرة. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم أشار في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 2408 إلى أن الله تعالى يكره الكلام غير المفيد. ومن الواضح من أحاديث كثيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يتكلم بالكلام غير المفيد، بل كان يكرهه. وقد ورد مثال على ذلك في حديث موجود في صحيح الإمام البخاري في الأدب المفرد برقم 211، ولذلك فإن من واجب المسلم أن يتجنب هذه الصفة. الخاتمة. لقد اتضح أن اللسان له مخاطر عديدة، ولذلك فمن الضروري أن يكون المسلمون على وعي دائم بما يقولون، لأن كلمة واحدة فقط كفيلة بهلاكهم في النار يوم القيامة. وقد تأكد ذلك في حديث موجود في سنن ابن ماجه رقم 3970. ومن المهم أن يفكر الإنسان قبل أن يتكلم، ولا ينطق إلا إذا كانت كلماته لا تخطئ ولا تفسد، وهذه علامة على الذكاء. وقد نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 176 بطريقة يستطيع المسلم من خلالها أن ينجو من كل مخاطر اللسان، وهي إما أن يتكلم خيرا أو يصمت. إن اكتساب المعرفة بمخاطر اللسان من شأنه أن يعزز هذا التعليم، ولكن إذا ظل المسلم جاهلا فإنه يرتكب العديد من الخطايا من خلال كلماته دون أن يدرك ذلك. ولهذا جعل طلب العلم فريضة على كل مسلم، كما ثبت في الحديث الموجود في سنن ابن ماجه برقم 224.